شيماء هيا دركا حطي طابلات تشرب بنتي حليبه تاعها. نسحقك اليوم تكمليها كامل، d'accord؟ هيا بالصحة لبنتي. صحة ماما. صباح الخير كبونا ديالي. صباح الخير. Ça va؟ Bonjour. صباح الخير. Ça va؟ Ça va؟ Bien. الحمد لله ça va، الحمد لله. وانت رقتي bien؟ Ça va. الحمد لله. شوية نتقلب لي كامل العيا والتخمه. خدمة خدمة خدمة. خدمة. اليوم عندي réunion، راني déjà retard شوية. الساعة راني retard. ما عندي دوك تلحق ان شاء الله. Bon انا نروح، واش ديرنا الفطور؟ ندير لك حاجة تحبها ما يخليها surprise. ان شاء الله. ان شاء الله. هيا بالك على روحك. بونا ديالي طلع لي في ماماكا. Bye bye. هكذا عاونيها وخلي عقلها. Bye bye. هيا bye bye. Bye. عشية. السلام عليكم. Ça va الحمد لله، انتي ça va؟ الحمد لله. اسكتي برك، انا راني بالسطر ومن قريب ان شاء الله. البارح رقدت حتى 2 heures du matin. À part ça اسمعي اسمعي، ومن بعد ما نعاود لك parce que جا directeur. هيا ومن بعد d'accord ça OK ça. Bonjour monsieur علوات. ريحي ريحي. L'agent ما جاش؟ Non ما جاش. يا الصباح هذا. Oui دوك شوية. Ça va؟ Ça va الحمد لله، ça va. ديتي ال poids كيما وصيتك؟ D'accord. D'accord merci ça va. الو صباح الخير. Oui bonjour، ça va؟ والله الحمد لله. واش راكي انتي امل؟ Bien؟ لا لا ça va الحمد لله. رفيق تعرفي عنده غير انا وشيماء، هذا ما كان. وانتي واش راه سمير؟ واش راكم كامل؟ دار ماماك خواتاتك؟ والله ما انا توحشكم بزاف بزاف، ما بقاش ان شاء الله ونجي ونطلع عليكم. Bien sûr، حاجة باينة. ان شاء الله. ميرسي. هاي bye bye، تهلاي في روحك. صح bye bye. هذا ماشي رفيق. الغابة رفيق ça va خويا لاباس؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله ربي. وقيلا ما عقلتناش. Non. ميليسا نلقاو كيف في la salle. Ça va. Ça va الحمد راكي مليحة؟ لله. الصحة لاباس؟ كيفاش؟ الحمد لله. واش راك داير فيها؟ اسمحي لي برك ندير قضيان الطوموبيل ونهضروا برا. D'accord خذ راحتك. C'est bon خويا، الله يعاونك. بارك الله فيك. السلام عليكم. شنو داير؟ طلعت رايح؟ لقيتيني بات هنا خلاص شريت راني رايح. D'accord. كيفاش راك داير في حياتك؟ راني عند روحي، حليت entreprise. الله يبارك. انا pour l'instant نحوس على خدمة، كنت خدامه في la société ومن بعد تحبست. راك تشوف دوكا انا مع l'entretien وكامل الخدمة، mais قتلونا ب les promesses، ما يعطونا والو. معليش. ماشي عيطوا. المهم انا راني مزروب شوية، تفضلي هالي carte visite ديالي. هذا هو. Voilà، بعتي لي ال CV تاعك او هنا l'email et tout، وان شاء الله فيها خير. هكذا على خير، au plaisir. السلام عليكم. سيدا يضرب ما كان. لا لاباس به. يا رفيق وين كنت؟ وين راك دوكا؟ ملاح الله يبارك، ربي يزيد لك. طلعي منها. راني طالعه، راني طالعه. او نلعب contre عليك ونوري لك. توري لي دوك تشوف كيفاش توري لي. نسيت شكون اللي علمك واه. هذاك بكري. خرج بالون فيها ها ها. معليش مرة. Attends, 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 attends. I didn't know till the day you've gone that I could ever feel this miserable without you here. But now I'm still looking in the mirror, wondering whatever happened to us. Deep down I thought that there would always be enough since you disappeared. أوه هاي العشرة مازال ما جاتش. C'est pas normal. Ça va خويا لاباس؟ الحمد لله الله يهنيك. الله يبارك الله يبارك، كلشي مبروك ان شاء الله يتربى في عزك. والمدام ça va سلكت très bien؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. المهم قول لها ما تقلقش روحها وكي تبرا ان شاء الله عندها 2 mois ولا 3 mois ولا ماشي مشكل كاع. هكذا خويا الله يسترك يتربى في عزك وسلم على المدام. السلام عليكم. سلامة صح. ديري ت remplacer la secrétaire. ما فيها rien. الو. مساء الخير رفيق، ça va؟ Tu vas bien؟ والله الحمد لله. هذا هو لحقني ال message ديالك رفيق، merci beaucoup. بلا مزية بلا مزية ماشي مشكلة. Non دركا impossible، j'ai des trucs à faire. غدوة ان شاء الله الصباح على 8 تصيبي l'agent في الباب، ماشي مشكل نوصيها عليك وتبداي تخدمي ان شاء الله. OK رفيق، à 8 نكون في l'entreprise demain ان شاء الله. Merci, c'est gentil. Allez, bonne journée, porte-toi bien. أنا وين نبدا نلعب؟ اليوم ال journée ديالنا l'anniversaire تاع ال mariage، راح نتعشاو برا وخلاص. الو واش العزيزة ça va؟ عندي surprise. I'm thinking of you in my sleep. La journée تاع اليوم هذا شحال وانا نستنى فيها. مزيان اللي تفكرت parce que كنت حاطه ناسي هاد la journée، parce que ما حكيتيليش ما قلتيليش على ال programme et tout. كي نحكي لك على ال programme ومن بعد ما توليش surprise. Ça fait plaisir كي تفكرتي وحدك. Bien sûr نتفكر، ما كاش كيفاش ما نتفكرش. واش راكي تخممي؟ والله راني نخمم كيفاش 7 سنين جازو on dirait 7 ايام ماشي 7 سنين. شيماء البارح زادت. اي درك ولات عروسه شيماء، c'est bon. الله يبارك. بدينا الماكلة شيماء. عجبتك ماما؟ بصحتك. اول ملح تحبي انت، تحبي الماكلة مالحة. Justement راني نقص في الملح هاد الايام. راكي ديري في la taille. Même تسمعني normal. نحبك كيما راكي، كيما تكوني نحبك. انا ما شفتيش كيفاش عرفتك. نهار اللي جيت نخطب نسيتي؟ خلاص مالا كنتي الباب ما تدخلكش. بصح حبيت نعرف انا وشنو هي الحاجة اللي شيناتك. محبتي sûr. C'est sûr العذاب. قلت لك تحبيني تشياني. J'ai fini de la carte, monsieur Aliouat. صباح الخير. Ça va؟ الحمد لله. Ça va عجبك الحال شوية؟ Oui ça va. Ça marche؟ Oui ça va, ça va bien. الحمد لله. انا بالك واش لازم عليك ديري كيما كانت la secrétaire اللي قبلك. Bon راهي maternité على كل حال. OK pas. هاي صح bon courage. Merci كاع. Allô, oui, monsieur Alouette. D'accord, دقيقة نكون عندك. دوك نديرو الماء، ماشي مشكل، حاجة ساهلة. كنت نحوس على الخدمة، راني جيت برجليا، راني في الشركة، دوك نديرو الماء. ادخل. مسيو رفيق، راني جبت لك الماء. شافي كي زاد عليك راسك. لا مزيان. C'est bon صح. وجهك على نبدل هكذا. ما رانيش مليح. على غير خير واش بيك؟ ما رانيش مليح من المرة اللي راهي عندي في الدار. C'est bon y'en a marre، عييت وكرهت منها. Parce que لو كان نكمل هكذا على بالي نزيد نمرض اكثر واكثر. انا جبتك لهنا باش تنسى، ماشي باش تجبد لي عليها. فهمنا؟ D'accord. انا نحب نشوفك ديما هكذا. حتى انا نحب نشوفك هكذا toujours تضحكي وفرحانه. خلاص كل دوكا انا راني معاك دوكا رفيق، نبداو صفحة جديدة من الاول. ماما ماما. Oui بنتي. ماما علاش بابا ولا هكذا وماشي شباب شيكولا؟ لا لا بابا ما بيه والو، غير عنده شوية مشاكل في الخدمة، هذا ما كان. ديري في بالك والو. بصح بالك بلي بابا كيحبنا ما عندوش بلا بيك انا وانتي، d'accord؟ D'accord. كان والو دوك يرجع كيما كان. قولي يا ربي. لازم لو كان عارف هكذا من الاول كنت راني ديتك انتيا. Mais c'est pas trop tard. Oui, c'est sûr, الانسان يتسبب في هذا. C'est pas trop tard ان شاء الله. شبيه هادي مازالها تعيط؟ استغفر الله. خلاص انا فيق نصح، انا اللي راني معاك دوك ماشي هي. فهمتيني دوك علاش مانيش مليح؟ خلاص يا رفيق. سكنت لي في مخي، عييت ماما. خلاص اللي فات مات يا رفيق. تكوبالي l'appétit، ما نقدر ناكل ما نقدر ندير والو. C'est bon، اسمحي لي دقيقة نروح للتواليت ونولي. خذ راحتك يا رفيق، تفضل. يا ربي ça va. صح كون ما كاين والو. ميليسا كي تاكلي انتي انا نشبع. ميرسي. منك على بالك كرهتيني حياتي، خلاص خطيني خرجي من حياتي، والله ما كرهتك خرجي من حياتي وجا الشر. ما تهضريش معايا ليلى، نحكي ما تهضريش معايا. ليلى نفهم واش كاين. خطيني خطيني، مانيش فاهمه. خلاص عييت منك، نستنى 4 الصباح تروح، كيفاش نخرج من حياتك؟ راك تفيق مع روحك واش راك تحكي؟ ما تهضريش معايا يرحم باباك، خليني tranquille خليني tranquille خليني نروح. Ça va pas. ميليسا ميليسا وين تبان الاخرى قدام ميليسا؟ حسنة. خير منها mille fois. تحياتي انا مع ميليسا c'est mieux. مازالها تعيط هادي، قلت لك ما تعيطيليش ما تعيطيليش. يا ما تعيطيليش، روحي روحي ما نشوفش وجهك، روحي c'est bon انا marre. ايه 2 تاع الصباح ومازال ما جاش. على بالك شحال راهي الساعة؟ 2 تاع الصباح. مازال ما رقدتش؟ مازال ما رقدتش. وين كنت؟ واش دخلك؟ كيفاش واش دخلني؟ وليتي كل ليلة تروح 2 تاع الصباح، كنتي كيما هاك؟ وصاوك عليا؟ وصاوني عليك كي حبات عينيك. راك عايش وحدك في هذا الدار. Ça va pas كل يوم 2 تاع الصباح وانا قاعدة نستنى نعيط لك ما تهزش عليا. تستنانيش؟ شكون قال لك استناني؟ رقدي. كيفاش نستنى؟ ما تهضريش معايا c'est bon، ما تهضريش معايا. كل ليلة نستناك تقولي ما تحكيش معايا. حاجة هذا ديك اللي جبتيهولي هاوليك، ما تهضريش معايا وتزيد ديك الكلمة نكسر لك راسك. ما رانيش حاب نشوف الفاتشه ديالك كامل. طيري عليا، طيري طيري طيري. وجه الشر، طفي الضوء نهضر معاك. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. يا ربي يا ربي، اللهم إني قد مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني قد مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني قد مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني لا أسألك رد القضاء وإنما أسألك اللطف فيه. يا ربي يا ربي اهدي لي راجلي ورجعه كما كان. يا ربي يا ربي يا ربي اهديه. طفي الضوء. وش بيك ما راكش مليح؟ oui ميليسا جيب لي قرعه ما تعيشي صح. دوك نجيب لك الماء ماشي مشكل. نجيبك في يدي دوزي لك هكذا تنسى كاع اسم نور وشيماء، تولي تشوف غير ميليسا بين عينيك. مش مليح. ايه واش كاين؟ مش مليح، راني مقلق. راني اسمحي لي دقيقة نروح للطواليت ونولي. خذ راحتك هذا، تفضل. ونشوفوا واش عنده لهنا. تحت. دراهم كبار، هذه هي اللي كنت نحوس عليها. أنا مغموم. معليش معليش، شرب الدواء. معليش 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 حتى نروح. بسم الله. معليش معليش، زيد شوية، غير شوية غير شوية. شو بيك؟ البنة تاعو ما حملتوش. لا لا ما بيه والو، غير ما وش بيك؟ وش بيك؟ نبداو صفحة جديدة من الأول. ساي ساي ساي. كرشي كرشي. ساي. بعيد الباب. خير خمسي رفيق. يا بخير، جيبي الشاك اللي ديتيه في الصالون. الشاك اللي ديتيه في الصالون جيبيه لي درك. الشاك اللي ديتيه لي في الصالون كي رحت انا لل sanitaire. ما ديتش انا الشاك وما شفتوش. Aucune idée، مش عارفه انا سقسيها في بعد واحد اخرين. ما نزيدش نعاود. ماشي غير انا اللي نخدم هنا. درك جيبي لي الشاك درك. انا نقول لك ما ديتوش. اخرجي عليا من الشركة هذه، اخرجي عليا، ما تزيديش تدوري تراجع. امشي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ما لقيتش واش نقول لك، على بالي بلي ظلمتك بزاف، ماشي غلطي. نقول لك سمحي لي، على بالي بلي ظلمتك ودرت عفايس قاسوك وجرحوك. سمحي لي نقولها لك ونعاودها لك، وقد ما نقولها قليل. معليش، ما كانش اللي ما يغلطش، وعفى الله عما سلف، والسماح ما بيناتناش كلمة سامحيني، parce que انا كي ما نفهمكش شكون راح يفهمك؟ donc ان شاء الله يا ربي اللي جاي خير، وان شاء الله غلطه وما بقاتش تتعاود. هذا.